السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس اليوم عن تغذية الطيور، فالدرس بعنوان كيف تتغذى الطيور. الطيور من الكائنات الحية، كل الكائنات الحية تحتاج إلى الغذاء لكي تعيش. فكيف تتغذى الطيور؟ هذا الطائر لديه منقار، المنقار يساعد الطائر على الحصول على الغذاء. هل تختلف مناقير الطيور؟ نعم، تختلف مناقير الطيور، لذلك يختلف الغذاء لدى الطيور. الطيور لا تأكل نفس الغذاء. ليه؟ بسبب اختلاف مناقير الطيور. خلينا نروح نشوف بعض هذه الطيور ونعلم لماذا تختلف أغذية الطيور. لكل نوع من الطيور منقار خاص به، فنلاحظ هنا أن مناقير الطيور مختلفة، لذلك تختلف الأغذية التي تحصل عليها الطيور. هذا الطائر لديه منقار له شكل مختلف عن هذا الطائر، فالطيور لها مناقير مختلفة. لاحظ اختلاف مناقير الطيور، وبالتالي يختلف غذاء هذه الطيور. لاحظ اختلاف المنقار من نوع إلى آخر، فاختلاف المناقير يؤدي إلى اختلاف غذاء هذه الطيور. مطلوب مني أكتشف الخطأ بين الصورتين. في صورة لطائرين، في خطأ في الصورة. طبعا واضح أن الخطأ أن الطيور أو الطائرين كل طائر لديه منقار، وهنا المناقير مبدلة، يعني كل طائر واخذ منقار الطائر الآخر. هذا الخطأ الموجود في الصورة. طبعا الحمامة ليس هذا منقارها، منقار الحمامة هو المنقار الموجود عند الطائر اللي في الصورة أعلى الحمامة. الطائر لديه منقار يوجد في رأسه، في منطقة الرأس. هذا المنقار يساعده في الحصول على الغذاء. شكل المنقار بيختلف من نوع إلى آخر في الطيور. في بعض الطيور تتغذى على البذور، في طيور تتغذى على الأسماك، في طيور تتغذى على الحشرات. فكل نوع من أنواع الطيور لديه مناقير خاصة به تساعده في الحصول على الغذاء. هذا الطائر يحصل على الغذاء بواسطة المنقار. هذا الطائر يأكل البذور، فلديه منقار خاص به يختلف عن الطيور الأخرى. نلاحظ هنا تختلف مناقير الطيور باختلاف بيئاتها، وأيضا باختلاف نوع غذائها. هذا هو المنقار المدبب. نلاحظ الطيور والتي تتميز بالمنقار المدبب، ونلاحظ غذائها. ونلاحظ هذا الطائر لديه منقار عريض مدبب، وذلك لاقتناص الأسماك. إنها بطة ولها منقار عريض. نلاحظ هذا المنقار، إنه معكوف إلى الأسفل ويسمى بالمنقار المعكوف.
لاحظنا اختلاف مناقير الطيور بحسب طبيعة الغذاء. هناك أنواع من المناقير. في نوع من المناقير يسمى منقار مدبب، في نوع آخر يسمى المنقار العريض، وفي نوع يسمى المنقار المعكوف. المنقار المدبب يساعد الطائر على تناول البذور وتقشيرها. المنقار العريض يساعد الطائر على أكل أو اصطياد الأسماك، في طيور تتغذى على الأسماك. المنقار المعكوف بيكون عند الطيور الجارحة، منقار حاد يساعد الطائر على تمزيق لحم الفريسة. في النشاط الأول عندنا بعض الطيور، هنكتب اسم الطائر ونرسم المنقار ونلاحظ اختلاف المناقير بين الطيور بسبب اختلاف طبيعة الغذاء. الطائر اللي في الصورة الأولى طائر البطة، هرسم المنقار وهعرف صفات المنقار انه عريض وقصير، ونرسم المنقار في هذا المكان. الطائر الثاني هو الدجاجة، لديها منقار مدبب يساعدها على أكل البذور. الطائر الأخير هو الصقر، لديه منقار معكوف. هذا المنقار يساعد الطائر على اصطياد الفريسة، أيضا يساعده في تمزيق لحم الفريسة. في النشاط الثاني اختلاف مناقير الطيور، مطلوب لصق صورة الطائر المناسب حسب نوع الغذاء في المكان المخصص في الجدول. في عندنا بعض الأشياء الموجودة في الجدول، هنختار الملصق المناسب لهذه الأشياء. بذور الذرة تأكلها الحمامة لأن لديها منقار مدبب يساعدها في تناول البذور. الأرنب يعتبر فريسة للطائر الجارح، طائر أحد الطيور الجارحة لديه منقار معكوف. الأسماك أيضا تعتبر فريسة لبعض الطيور التي تأكل الأسماك ويكون لديها منقار عريض. هنضع الملصقات في المكان الصحيح. في بعض المفاتيح العلمية اللي درسناها في درس اليوم هي المنقار. عرفنا أن المنقار موجود في منطقة رأس الطائر. أيضا المنقار بيختلف في الطيور بسبب اختلاف الغذاء، المناقير مختلفة. درسنا أنواع المناقير. في منقار يسمى معكوف، موجود عند الطيور الجارحة أو الطيور المفترسة، يساعد الطائر على تمزيق لحم الفريسة. في أيضا منقار مدبب يساعد الطائر على تناول البذور. في منقار عريض يساعد الطائر على تناول الأسماك. في النشاط الذهني مطلوب أن نصف بجملة المنقار الموضح في الصورة. في هنا صورة لطائر يسمى البومة، هنصف المنقار ثم نحدد نوع الغذاء. البومة لديها منقار معكوف، طبعا تتغذى على الفرائس مثل الفئران والحشرات، تأكل الفرائس مثل الفئران والحشرات.